السلام عليكم خواتاتي، واش راكم؟ راكم لاباس؟ صحة لاباس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا معي خواتاتي، اليوم راه ال moral هابط ال zéro. نقول لكم علاه، وربا هذه مرة. شوفوا واحد واحد، اليوم تخيلوا شنو مناسبة، شنو عندي مناسبة. normalement راني هنايا عندي مناسبة ختان ابني. تخيلوا كيف راح نختن في ابني. الاب تاعو داه وحده بسكيت، لا غناء لا زغريت لا سطيح لا والو، غربة مرة.